سنة 2005 أطلقت أمريكا عن طائرتها الجديدة اللي هي F-22 أحدث طائرة أمريكية من الجيل الخامس المتطورة، وطائرة شبح هاي ما كانش لها أي شبيه في العالم كلياته، وكأنها طائرة منفردة في المواصفات تبعتها في العالم كله، وانمنع تصدير هاي الطائرات على أي دولة، حتى الدول اللي قريبة كثير على أمريكا منع تصدير الطائرة هاي إلها. بعدها بفترة الصين طلعت الطائرة ثانية اسمها G20 نسخة طبق الأصل من F-22. من كثر هاي الصدمة طلعت ناس بتقول لك هل فكرة النسخ هاي اللي بتصير فكرة جدا سهلة زي اللي قاعد بيصير هسه؟ يعني أي دولة في العالم معها سلاح غربي أو سلاح أمريكي ممكن تيجي مباشرة، يعني بشكل عام أي دولة عندها سلاح غربي ممكن تروح تعمل هذا الإشي بثواني. وبشكل عام الناس بتقول لك إنه فكرة النسخ من أمريكا أو الدول الكبيرة هاي اللي شغلاتها جدا جدا متطورة صعب جدا مستحيل. فخليني أقول لكم حلقة اليوم شو اللي صار، فركزوا معي. اول شيء خلينا نجي على موضوع النسخ والتقليد. النسخ والتقليد في الوقت الحالي شيء جدا جدا صعب، لانه بشكل عام الاشياء اللي بيصنعوها الشركات بتكون جدا معقده، سي بي يو، معالجات، قطع، اشياء كثيره موجوده في الاجهزه هذه، فصعب جدا انه اي حدا يجي ياخذ هذا الاشي ويصنع اشي زيه. كيف لو كان هذا الاشي مش بايد الشخص اللي بده يصنع، وبده من تفكيره هو لحاله يصنع اشي نفس هذا الاشي تقليد من دون ما يشوفه. هذا اشي جدا صعب. ايام زمان كانت الاسلحه والاشياء ممكن تصنعها لانه تقريبا نفس الاشي، قطعه حديد مع قطعه خشب مع قطعه كذا، بتجمعهم مع بعض بيطلع معك شكل معين، فاشي بسيط. زي ما قلت لكم الوقت الحالي اشي مستحيل التقليد او صعب جدا. نيجي لالمانيا زمان لما كانت تصنع، تاخذ الافكار وتقلدها وتصنع وتعمل، وصارت من اقوى القوات البحريه في العالم كله، حتى انها تفوقت على بريطانيا بموضوع القوات البحريه، وكانت تطلع سفن وناس طريقه جدا كبيره وتاخذ الافكار وتطورها عندها. يعني بشكل عام زمان ممكن الشغله توصل 50 100 قطعه 200 قطعه، يا اخي ان طارت 300 قطعه. تخيل في الوقت الحالي في بعض الطائرات او بعض السيارات توصل فيها ل 100 و200 الف قطعه. يعني اشي مستحيل انك تقلد كل هاي القطع وانت اصلا مش شايفها، فاشي يعني شبه مستحيل. واذا انت مش فاهم ايش هاي القطعه بتعمل، زي الاطرش والزفه في الموضوع كامل. وبنفس الوقت اذا انت ما عندك الادوات اللي بتصنع هاي القطع، الموضوع زي ما قلت لكم شبه مستحيل، زي ما عدت الموضوع 30 الف مره. بشكل عام المشكله حتى لو انك انت صنعت ماده، في الوقت الحالي الاشياء جدا صعبه، فلدرجه انه امريكا مره صنعت ماده نوويه لحد هسه ما هم قادرين يرجعوا يصنعوا نفس الماده. يعني بشكل عام في اخبار بتحكي مش اكيده انهم قدروا يعملوا هاي الماده بعد تقريبا 20 سنه بميزانيه 90 مليون دولار عشان ينسخوا ماده هم عملوها. 2011 وقفوا عمل للاف 22 لانه في عندك طائره ثانيه اسمها الاف 35 بتشتغل نفس الشغل اللي بتعمله الاف 22. 2017 فكروا الامريكان انهم يرجعوا يصنعوا الطائرات هاي، بس تفكير كان، ويحسبوا حسابات من هون ومن هون، ويقولوا يعني نقدر نصنع ولا بكلف كثير. والصدمة في الموضوع أنفقوا 10 مليار دولار عشان يرجعوا يصنعوا الطائرات هذه. المشكلة مش هون، إنه هاي ال 10 مليار عشان يعملوا مصنع عشان بيش يصنعوا فيها هاي الطائرات. يعني مش إنه 10 مليار يصنعوا فيهم طائرات، لا بيعملوا مصنع عشان يصنعوا فيه طائرات، وكل طائرة مبلغ وقدره. هذا بعد 6 سنين وكان عندهم مصانع، زي يعملوا مصانع جديدة، وهذول أصحاب الفكرة وأصحاب الطائرة. كيف لو كانت على الصين؟ بشكل عام النسخ والتقليد اشي جدا جدا صعب. هتسألني الصين كيف عملوا هذا الاشي؟ بشكل عام خلينا اختصرها، في شخصين اجوا حللوا الموضوع بشكل سريع وقالوا انه هذا الاشي جدا صعب. بعضهم ممكن تحط ميزانيات جدا جدا كبيرة في هذا الموضوع وبحوثات علمية، ويكون عندها سعة صدر تبلش تبحث وتدور وتشتغل وتحط وتشيل وتجرب وخسائر واشياء كثير كبيرة لحد ما توصل للي بدها اياه. فبشكل عام الموضوع هذا هو كبداية كجزء اول، لانه كثير الموضوع طويل، وحاولت اخليه جزء واحد بس راح يكون حلقه كثير طويله. بشكل عام اول حلقه من الفيديو، لايك سبسكرايب شير، وانتظرونا بحلقات جايه راح تكون الاسبوع الجاي، وبيس اوت.